السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما شفت في العنوان الفيديو، كيفاش تعمل غنية في أقل من 10 ثواني، في أقل من 10 سكوندات، وبكلمتين بركة تعمل غنية كاملة بلا instru، من غير copyright، بالصوت اللي انت تحب عليه، كبير، صغير، مرأة، راجل، طفل صغير، وكيف كيف باللغة اللي انت تحبها على فرنساوية، ألمانية، تونسية، Japon، أي حاجة موجودة قدامك. هذا كله بفضل ال application هذه اسمها سونو، متوفرة على ال PC، متوفرة على ال Android، متوفرة على ال iPhone. به، حاب تكتشف معايا كيفاش تستخدم ال application هذه؟ تنساش j'aime على الفيديو، abonner لل page باش يخلط لك كل شيء جديد ويا معنا. به، ال app هذه كانك تستعمل في ال PC، تمشي لجوجل، تكتب سونو، تجيك اول كعبة، تدخل تسجل بال Gmail متاعك. كان على ال Android كيف كيف على ال Play Store، كان على ال iPhone تلقاه bien sûr على ال App Store. كيفاش تعمل ال app؟ اول ما تدخل ال app هذه تسجل بال Gmail متاعك. بعد ما تسجل بال Gmail متاعك، فما واحدة شعار تاع موزيكا، تنزل عليه، هي create a sound. تمشي، فما ثلاثة حاجات. الخانة الأولى إنك تكتب مقطع برك من الغناية، يعني اللي في مخك، وإلا تكتب عنوانها برك، وما جنبها تكتب style. كيما أنا مثلا باش نكتب لك، نكتب وين نسيت شكون مثلا. أنا كتبت نسيت شكون، نحط مثلا بعدها قلب مكسر ونكتب rap tunisien mélodique. بعد ما نعمل فاز هذيك، même pas نستنى 10 سكوندات، تطلع لي الغناية. واسمع معايا كيفاش style متاعها. ونسيت شكون، شكون عطا قلبه عاود ورجع مكسور. ونسيت شكون، شكون بكى على فوتو في profil مدفور. قلبي يا من story. اش قولك في الفن؟ ما تنجم تعمل حتى chaîne YouTube كاملة بالحاجة هذيا. ال AI يجيب لنا برشا حاجات. في الخانة الثانية عندك حل اخر، انك عندك غنية كاتبها اما ما تنجمش تغناها وما عندكش استوديو باش تغنى، juste تكتبها فميكا، ومن اللوطة في ال description تكتب style اللي تحب عليه كيما في الاخرى، ويطلع لك غناية زاد كيف كيف. فما الحل الثالث اللي من فوق بكل، فيما ال audio. ال audio كيفاش؟ يعني انك تسجل مقطع من صوتك، وهي l'application تصنع لك غناية كاملة بصوتك انت. مش عليك، انت اللي تغني بصوتك انت، والا تحط لها l'instru اللي انت تحب عليه، وهي تصنع لك غناية حسب l'instru هذاك. اش قولك في العلم وين وصلنا والذكاء الاصطناعي وين وصلنا؟ يعني تنجم ب l'application هذه تولي rappeur من غير ما تنطق حتى كلمة، وهذا يكون في أقل من 10 سكوندات، وكل يوم عندك خمسة محاولات بلاش، يعني كل نهار عندك الحق تصنع خمسة غنيات بلاش وتعيش جوك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان عجبك الفيديو تنساش l'abonner. ciao ma man.